السلام عليكم، معكم فتيحة التباري رئيسة تعاونية نساء البصاصلة، موجودة بدوار البصاصلة جماعة المباركيين عمالة برشي. حنا جد فرحانين بزاف بهاد الملتقى اللي جينا ليه، اجتمعنا فيه المعرض الدولي بمكناس، وكل عام ان شاء الله كل عام كنشارك في المعرض بمكناس وكيدوز بنجاح. ومن هذا المنبر كنشكر الناس المنظمين ديال المعرض، والمعرض كيفرح في حله جيدة تبارك الله وما شاء الله، والناس الامن والناس المسؤولين وصاحب الجلاله الفضل يرجع ليه والله يشافيه. وحنا سعداء وفرحنا بزاف بالزيارة الملكية ديال صاحب السمو مولاي رشيد، فرحنا به. بسم الله. السلام عليكم، فتيحة التباري رئيسة تعاونية نساء البصاصلة، موجودة بدوار البصاصلة جماعة المباركيين إقليم برشيد. أنا اليوم كنتواجد في معرض الدولي بمكناس اللي كنشارك فيه كل سنة، وتبارك الله كيدوز معرض مزيان منظم. ومن هذا المنبر كنشكر الناس السلطات اللي هنا معنا والناس الأمن والمنظمين، وكنشكر كبير لوزارة الفلاحة والجهة الدار البيضاء السطات اللي كيدعمونا وكيوقفوا معنا، والناس ديال l'ONSSA كلهم كنقدم لهم الشكر. وحنا فرحنا بزاف بالزيارة الملكية ديال مولاي رشيد عندنا هنا، والجوائز اللي تفرقت على النساء وعلى الرجال وعلى التعاونيات، وان شاء الله حنا مرة اخرى ان شاء الله تكون من نصيبنا. وكنشكر صاحب الجلاله الملك محمد السادس، وكنتمنى ليه الشفاء العاجل والله يشافيه، وشكرا.